مرحبا، معكم جوسلين من فيفا لينغوا. اليوم رح فرجيكم كيف بنشتغل قطعة صغيرة بالكروشيه بأي خيطان عنا اياهم بالبيت، لحتى نستعملها مع الماسك يلي بنلبسه. كلكم بتعرفوا، بس عم نظهر كلنا مجبورين نكون لابسين ماسكات. اغلب الاوقات الماسكات يلي عم نلبسها عم بيكون فيها مغايطة تنحطهم ورا داينتنا. أنا مبدئيا خيطت ماسكات بمغايط، ورجعت لقيت إنه أنسب لي أعمل بربطات، وهي الربطة بتلف حول الراس، يعني في ربطتين من فوق ومن تحت حتى اربطهم لورا، وهيك هول بيضاينوا اكتر وبيتغسلوا وبينكووا والمغايطة ما بتتأثر. هلا نحن اذا عم نشتري ماسكات من برا، الماسكات اللي بنشتريها عم بيكون كلهم فيهم مغايط، وعادة اغلب الاوقات هي المغايطة بتكون طويلة بالنسبة لوجهنا، يعني بصير رخو الماسك، او انه المغايطة عم بتكون شادة على الدينة وعم تزعجنا وتصير تحف على الدينة، خاصة إذا لبسنا الماسك فترة طويلة. حسب ما شفت إنه صار في موديلات عم بينعملوا بهالطريقة هاي. عم بينعمل مثل ربطة صغيرة فيها 2 زرار، وهالزرين بيستعملوا تنعلي من ورا، يعني نحطهم من ورا ومنفوت المغايطة بالزر، يعني بدل ما تشد على الدينة رح تكون معلقة بالزر، ومن تاني ميل بنستعملها للماسك من تاني ميل. هيدي بتكون من ميلة ورا، يعني عم بتكون من ورا ميلة ورا، ميلة الشعر يعني. وهيك بس إن بدنا نحنا منفكها وما بتكون شدت لا على الدينة ولا كان الماسك مثلا رخو، ساعتها بيكون صار لورا. هيدي فينا نعملها بكل سهولة بشوية خيطان عنا اياهم. انا عملت وحدة صفرة، اكيد فينا نعدلها بقياس اللي بهمنا نعمله. انا هلا رح اشتغل وحدة خضرة تفرجيكم وتبين على الفون الابيض بالخيطان. فاذا اللي بنعمله انه بنعمل اول عقدة، واللي بدنا نعمله هي انه بدنا نعمل تقريبا حوالي 17 قطبة سنسال. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. هيدا لكن 17 قطبة. اللي بدنا نعمله انه هيدي القطبة ما بنحسبها، ونحن رح نشك هلا بتاني قطبة من الصنارة. هيدي قطبة مي سري يلي بنعملها، رح فرجيكم كيف بنشكها بالسنسال. بنحط الخيط على الصنارة، بنسحب الخيط، بنرجع بنحط خيط على الصنارة وبنسحب الخيط مرة تانية. هيدي القطبة المنفردة، عادة الغرزة المنفردة بالانجليزي او بالفرنساوي بنسميها ماي سري، سنجل ستيتش بالانجليزي. فاذا هيدي تالت قطبة. مبدئيا لازم هلا يكون عنا 16 قطبة لنوصل للاخير. فاذا رح نشتغل هال 16 قطبة وبلاقيكم بعد ما نكون خلصناهم. فاذا انا وعملت الدور هلا هون، ووصلت بعد في عندي اخر قطبة بدي اشتغلها. فاذا هيدي القطبة مش رح اشتغل فيها بس قطبة وحدة، رح اشتغل فيها
3 قطب. اول قطبة وبزيت الشانجل رح احط 2 غيرها، هيدي التانية وهيدي التالتة. هلا خلصنا الدور. بلا نعمله عادة نحنا بنرجع لورا، بنقلبه وبنرجع بالعكس. هلا اللي رح نعمله انه رح نشتغل بكعب القطب يلي اشتغلنا فيهم من قبل. فاذا عملنا هون 3 قطب باخر قطبة. اللي رح نعمله هلا انه رح نترك هيدا الخيط فالت ورح نرجع نشك بالقطبة اللي وراها من تحت، يعني بنكون عم نشتغل بالسنسال من تحت منكفي القطب هن زيتهم. فاذا كمان هون رح اشتغل القطب كلها لأوصل لنقطة البداية يلي كنت فيها قبل. رح كفيهم ومنلتقي سوا بآخر الدور. فإذا اللي عملناه اشتغلنا هيدا الدور، شكيناهم بالسنسال. هون اشتغلنا 3 قطب بزيت القطبة، رجعنا رجعنا عملنا الدور من ميلة تحت السنسال باتجاه البداية يلي عملناها. نحنا هون وصلنا قبل آخر قطبة. هاي آخر قطبة نحنا عملنا فيها بس قطبة وحدة. اللي رح نعمله انه رح نرجع نشك فيها قطبتين بزيت الشنكل السابق، وبعد ما نكون عملنا يعني بالنهاية بيكون بهيدي الفسحة عملنا 3 مثل بالميل التاني. واللي بنعمله بنطلع بأول قطبة اشتغلناها بأول الدور بنعلق فيها السنارة وبنسحب من دون ما نلك مرة تانية، وهيك بنكون نهينا أول دور. يعني عملنا أول ميل 3 قطب هون، تاني ميل هون صار في 3 قطب، هون في 3 قطب. وهلأ بنشتغل قطبة سنسال تاني وبنرجع بنعمل زيت الشي هون. فإذا بهيدي القطبة قطبة وحدة ومنكفي لنوصل لتاني ميل من القطعة. اللي رح نعمله انه بس نوصل هون كمان بقطبة النص رح نعمل 3 قطب وبنرجع منكفي. يعني عم نعمل شغل دائري على القطعة هاي. نحن عم تبرم معنا شوي هلأ ما في مشكل، بس لما نعمل تاني دور رح نلاقيها صارت ثابتة مثل هيدي. فإذا رح نشتغل رح نكفي شغل كل قطبة بقطبتها هون تاني دور، وبلاقيكم بس نوصل قبل آخر الأول ميلة من البرمة. اوكي، انا اشتغلت بلشت تاني دور، عملت هول القطب هون وصلت على البرمة. هون في 3 قطب يلي اشتغلناهم بأول دور. هاي القطبة رح ارجع اشتغلها مثل العادة، بس قطبة التاني يلي هي كانت النص اللي رح اعمله انه رح اشتغل فيها 3 تيبرم معي مثل ما عمل بأول دور. فإذا هاي وحدة، هيدي 2 وهيدي 3. نحنا اللي عملناه انه شكيناهم كلهم بزيت القطبة. وهلأ منكفي الدور كمان لآخره، وقبل الآخر بدنا ننتبه كمان نشتغل 3 قطب بزيت القطبة يلي بيكون بعد القطبة يلي بلشنا فيها. فإذا رح نفي الدور وبلاقيكم على الأخير. اوكي، وصلت أنا بآخر الدور. هلأ هون كانت أول قطبة اشتغلناها، بعد في قطبة منا مشغولة. لاحظوا هون اللي رح أعمله إنه بهاي القطبة رح أشتغل
3 قطب، 1 2 3. وهلأ اللي رح أعمله رح أعلق الخيط بالدور اللي كان بأول قطبة من الدور، وهيدي منكون خلصنا من قص الخيط ومنكون خلصنا العقدة للماسك يلي عملناه. كل شي عنا اياه بعد نعمله انه اي زرار عنا اياهم منحب يكونوا شوية كبار تيعلقوا بالمغايطة، منقطب واحد هون وواحد هون. هاو الخيطان يلي قصيناهم لاحظوا فينا نستعملهم لحتى نقطب فيهم الزر، بس هيدول على القفا منفوت الإبرة من هالميل من تحت لفوق، منسحب الخيط لفوق ومنقطب الزر هون والزر التاني هون مثل هيدي. فإذا مثل هيدا أنا هون ترانسبارون. شو ما عندكم زرار فينا نستعملهم، ومنكون هاي العقدة للراس من ورا رح نستعملها تنعلق فيها الماسك يلي بمغايطة على الدينين. وهيك منكون أول شي للستات شعرهم كان محمي عن وجههم، ما رح يعود ينزل على وجههم، وزيادة ما بتعود المغايطة تحف على الدينة، وبتكون ضابط الماسك مزبوط على الوجه. فإذا يلي بحب ينفذها أو اللي عنده أسئلة بحب يطرحها، أنا حاضرة يترك السؤال بالتعليقات تحت الفيديو. وأنا بقولكم باي باي، ونشوفكم بفيديوهات جديدة.